السلام عليكم سي الفداوي، يعطيكم الصحة. تمارس العوضة الكراسي غزدو السلاحي الدنيا التنمير يثدرت قرات تقريبا مرة في ذيك اليوم ساعة خاطر الله يبارك أخوان خاطر شدو كتسمعوا الكوميتي الفيلاج ينزلوا في الليل سوينا كيف خدمة شوفوا كنيد انزلوا ياك هذه ماركية هذه نساء اللي شوف حمد دار النوان اون بروميير مي شوف حمد المعفق وذكي اتن ماركي تنسجل اقرا الشهود السكي الحجة غرين مليح ويصاف يوعر في الله مليح هذا نهضر من بعد من سنة في شكوف ذكي من الوالد في شكوف ذكي يعجب أين دخل الشكوف ذكي زمرة ديالي تصوض يسوي تصوض الميساج أكثر من نظام كنا ندير نصلحو لأني إلا ندير نصلحو كما ندير أكسيون وين شفنا الكراني حتى لي زاكسيون قلال نسنا ديال كادي شفنا المقريض لنا أكثر بكا أقرا الولد هذا هو اللي كان تساعده لا تريجي انتم كلكم تريجي ذي الحاجه يصفرح مليح هنا نربي ورا شكي حكيم ما كتب ليه سوينا كتخدم وكنوي ان شاء الله هارس الولد تيتشد غير وساكين وي سمعنا سلاف نربح فوفران الليسان اللهنا c'est pour ces semaines la victoire. Rachid Malni, Husnes, le 19 mars 62, Husnes a carrément l'académie, l'académie coranique, الحوايج ديفيني كلنا كيدعوا الله مزيد كي مثل الشهيد اليوم مزيد ديفيني او فانا كل سكه سيتي فريمون حاجه كما نشفعوا غراس يبغي يهدر ربي هو كي غادي سان بروجي يخدم مقرب هاكوان هاد نهضر نزروين الخلقيف سواء سيدي تدر الجناس سواء سيدي تدر الأمة سواء يضحان سواء يدفكان إذا من يسمع إذا من باش تحيل لهنا ينسن ثمور تنسن أسود نقد نسن وياكي ذا يام يخدمن أشوف كان إذا المسن وكان أنا ذي الميزان فات السود انا فيدي كنخدم انا كنا ساكنين عشرة بمديرا اسنا في السود فيدي نخدم هنايا شفاي تيفي كتصرف في السود دار ذا مني الشهاده ثقيت ذا من الشهاده في السود نظام الميزان هذه مال مليح غرصه خاطر ثاني ذا مني يموت ثلاثيس الصوره يكسي مانيس يفسر مانيس يمحي مانيس سيتي البارد باين يفكس إيويا باش هذا الشيء المدير هذا ولينا كا هذا الشيء دونك نسارو نسميرو نكومباري أين يخدم ودي سوينا نخدم ما نموت وكل الناس نفكرو ثمور الجزائر يسمعونا في بردة وكل الناس نفكرنا في إمراحن وكل الناس نفكرنا يسمعونا في غرفزن وكافي موكا الشمس ولزت الحياة اليوم سيهضر شو سنفكان خاصو ولا في زنقة نكا بمعنى نثني مثل باش نكون يد نوري نسمي كثيفة غيدنا ديدو شمورة ضد يرحم ربي هو قال لي كان كارطوش ستاني من داخل ستاني من برا وديدو شمورة زيك عطاس اللي تجي لنا يغير نقسنطينة نقطور الجزائر
نوفات مزيان راسنيس يفسكريا نداكي بوغري عشان لا ستاتيو خدمنا الكوهلي الشرقي 2018 ليس خدمنا ستاتيو تمقرات عشان دينا الكوغري ديال لاكومي بوغري الساكي خدمتو لك الكروس صبحاكي ان كروس يسميس دي تشمورات الكوغري دونك دي تشمورات راسنيس مازال خمسين يتدار في قرنسي يفسكريا اشو سينا تيبي زوارو سوي قاد لنا كنين دي غبرون ثلاثة قرولا يقغرين لبنين حرمة le 18 janvier 1955 ديال سنتينا بوكركار voici قراص بوكركار ديال يقغري الشايب اشو سينا يجد ينبوار الناس si nous venons à mourir défendez nos mémoires ما إلا مسك الشهد سمكتيفها هضر في الركعة غرف الفاتحة في العصر ذايا اللي تضرب المقاي هيا مودنينا لا فكتها لا قضايا لا سمكتيفها الوغ نكريمي لا تسمكتي اسمكتي كان نستهزأ ونسمكتي راه وزمان نوضر لكيت ميم با أضرب الفاتحة شو دير أثار وين يضرب دايا الشهداء فما شطح الحساب كان من أطفال الشفرة كي 1,500,000 شهداء الشفرة أوفيسيال ولا اللي مازال عليك أنا ذيك الأولاد اللي قرنوا قرنا الأولاد اللي قرنا الأولاد أكثر بصح لو كان نحسب 1830 سكوسمي ذا عندنا 10 مليون شهداء 1,500,000 تقراولا 54 62 القرا تدفى 7 سنين و4 شهور و19 يوم من الرثني ديال الشهور دفع 88 شهور هاك 19 يوم من الرثني ديال السوسان عندنا 2659 وسام 2659 وسام من نفرق 1,500,000 شهداء في 2659 وسام عندنا 564 شاهد كيوباس 564 شاهد الشهداء كيوباس ولا بلي فاكتور غريت مليح مليح نقرض يجوز لنا في مورد الساكي الساعة 19 مارس يديو سنة كان كيزوري في البريمون 54 يزوري في لو 20 août 55 لو 20 août 56 يزوري في الجي بي ار يزوري في لوبيراسيون جوميل هكا ندير مثلا فريمون سيدي جوني هذه القيمة كانت تسميتها من 19 مارس اما كنا تروح عرفت مزياتك تخدم في مزياتك غتروح للدور الفاكهة الدور تغسل الفاكهة البوندوزمور تلقى زبوري فرصت غتروح يبقى 19 مارس سيتي صعب امشي يوسان سوا شتا كيدنا يدوفا 564 شهداء كيومواس من الذي ذا من بين الحسب 5 اللي 3 إذا بلي قلنا ذي الصورة بنادم إذا يشاهدون 500,000 اللي 3 إذا من الجزء وكي تقرأوا لك 7,500,000 اللي 3 إذا من قلت الثقة تموت فرنسا وتبغى تمد أتشكف تسافر دي 56 ثم في تونس ناس روح تنتمون نبدا ثاني الاستقلال في مارس في مود مارس 56 تخدم مكان المروك في ثاني الاستقلال الاول ثاني في مول نتمون مين تزالي في الماس جامي دون جامي سمح سيس 56 يبدا يمشيو هاد النيم قرانا النية بنرمضان ربي يعطيهم الشهداء كامل يكونوا صايماني أتمنى لينا كديروا مين أنا المشاورة كيف اللي نهضر ساكي نيغوساسيون مي يبان السرية جا الريفد وراه سنتفكي تقرولا راه باش المشاورة من اثنين زرنا اشو دينا اشو دنا ثوار سني
ماركان زواروث فقط ذاكي غير مولا تسدى ثلاث ماركات في سلسلة ذينا ميتي سفغان ثورد ويتي دبريون سي تزاير سي تزاير كان جورناليست يداد محمد العيشاوي سي مصطفى يقول لي دوا عمران نسكذا نظام مثلا حربي بنتي تيجي جوزو ساعتين صور راسي مالها والناس ميم الناس يتوالى راه اون سي جامي هذا سوا طوف اون سي جامي سيكوريتي مين تبغون هذه غير المولا غير المولا في الالكتريسيتي هنا هذا نظام من في ديك التفليس لا لو بوطو لينا بوطو جيملي هكا سي لي بوطوين تولي الزمن الناس باش يهضروا حافين لا فوق الزمن لي بوطوين اللي الالكتريسيتي توصل إني نتسدى فيهم صباح فهمت نتسدى ونقول لي جامي ماركي سي لي بوطوين جيملي يبقى اسمي بضغط في فرنسا باللي لا بروكلاماسيون دي بريمون توخ نكيغي مولا تيريتي دينا وسان دينا بين الباين صار لا نسي لي بوطوين خامنيا دا تيستيري لا نسي لي بوطوين تيريتي تسمعيش يعني الحاجه اللي لا جوست ومن بعد كمصر مشاوره في اللي لو بدا يكون بين فرنسا اصدقاء اللي هناك الديبيتي اللي سولا دي هرنا في مشاورات هكا جزائريه اللي عايز نخدم الصبر بالعكس شي ثور كذا خايب لاكوست اللي معروف لاكوست يحكم الجزائر في المناطق اللي كيغوفرنور لكي يوريس ثبراتي ملف إيجيمولي من رئيس الحكومة اللي سبالي كنت تهضروا باللي المشاورة نقيم نعتبر المشاورة الجزائرية ما إلا دوكا أولكم مشاور صافي يقراكم في الجيب الجزائر يقراكم في الذهب في كامل عرض البيان باللي أتسد الجبت هاي غتروح الجزائر صافي تستلم تغرى مزيك الجاب يكون نجم ومن بعد أغني ديال فرنسي ما نظهرات إن شاء الله اللي في الجزائر ما تقيمليش وليش دينا خير راه ما كاينش ستان كونتينون ومن بعد وسير شنو بغيت اش تبغى فرنسا تبغى كان ما كنا فرنسا تريك تشيلي ومن بعد زيد يقيس شحال كتولي شحال يكسب دقائق دونك السونداج تبغى يوميا الغنى الوالدين نهضر شي طاح هكا الجزائريه الوالدين مش لا داوي مش تكونسي دونك هادي هو كان سونداج فكي لا حاجه مزوانه ولا مشاورات الا ذاك اللي الجزائر ويدي مصر خاطر مصر يفرنسيون سوالين باللي ثقيل ولا جمال عبد الناصر هلمسا ودخلنا والمكان كل يوم يضيعونا لا بروكلاماسيون دي بريمير نوفمبر راه نسيت اذا مصر نساء ثلاثه ولا الليفاره دي مصريه يتحمد بن بلا محمد خير ديننا والمكان خير ولكن جامي جمال عبد الناصر ديك الساعه ما كنعرفوش ذاكي لكن نسال بربان ديما زريني انا نهضر باللي مصر ستارت جامي عاون نكون نكرر عاون ومن بعد فرنسا سقى هي جمال عبد الناصر يعدد رئيس الحكومه سن كان سيدي هند يحدث لي مصر اللي سي الوالي نهضر الجزائري كيسكن داكي ديليغاسيون ديال دي مصر نهضر الا قيم ديما اهضر ومن بعد تيتو جوزيف بروس تيتو نسيري نافذه القران الحكومه اليوغوسلافيه كانوا في يوغوسلافيا ولا شيت روح سي لاكارت سي 89 تورس يوغوسلافيا تغال 4 جنسيولا تغال لا سيربي تغال لا كرواسي تغال يوغوسلافيا ما نقدر دوك يوغوسلافيا جوزيف بروس تيتو يتحالف في المقارنه تيمورا يخدم تصفيق لو الينيمون وتكنر لي دو بلوك مي تعاونت تيمورا يقلل توصل الدولة تيمون الاستقلال كيش الجزائر دونك تيتو يجيرين ارواحو ثبور تمنى ثبور ديال مزورية الدين غاقي من دينا مشاورا تنقرا في الطريان قيم القروب مشاورا دونك اربعه مشاورات اللي الصوت مشيت
كوندنا ماشي المشاورات نصح باش كنا نولي زايرين كذايا ومن بعد سي رشيد بوينت باسكو باش كان قيمه في راسي يبغض دوغور جينيرال دوغور ديالنا تيدي كتصحى مليح مليح عرفت صاحب الجينيرال دوغور اقدر في السيرفيس يعني في الركنات يوار مليح مليح الاثنين بولتيد ايروميان باش هذيك الدوله تقرولا باش هذيك تقرولا بولتيد الطراز ما 58 كاين الجزائري حاكم بولتيد يكمص الجمهور 58 غير بدا اكو ناس عسكريين مقرانين وكان يسخن في فيتنام ديك السن شال مثلا في اوبيراسيون جمال شال يبدا البلون شال ديك اوبيراسيون جمال هذاك عرفتي الثلاثه ثم عرفتي الثلاثه الانسان بدا تنسى طون بيرسون يحكمن أتولى حاكم دول كما ديال وراكي ورومي أتمقر شاد أتمقر ماسيون هذه ناس مقرمي لا كان وراكي ناس الناس شو سينا الناس عقلي وسيا أسنك صغار أسنك صغار إرض أسنك صغار أسنك صغير يجري يمشوها تدرونا لا شو خاطر وين ضافن ونضيفها سنغير حتى نوقف ونغيشور نقليه ولكن نضاف السلاح يفنى ناس السلاح يفنى خاطر اللي درجة سنقر انتصار غادي تونس الامريكان كودس لاليونس اتلانتيك كودس الجنس الانجليزي كودس دونك الزميل هذه السلاح يكون فرنسا ولكن نغرفي في السنة الفغي ساعة لا فولونتي دي خير باسكو شنا نعطي مورث شانس خمن الفطر كنا تسمعكم تشقف الفطر ما تصبر ديال الفطر ما كاين دونك اش كاين غير فيدي يجي من الميكاثري ولا الاضافه من الميكاثر كيوت الكذران كيوت الكاد ماشي نديرو بيسكا الكذران سي بون كاع ساعه نلحق باسكو الكذران كيوت كيسقيطا لا ترغوا فيه كيسقيطا ديك ساعه سلاحيس شباس تموت داغنا كيوت الكاد الفرس دارا دونك هنا السلاح سويريس نغرف لا بيسونس كاينه 80 بيسونس لفرنسا لي زيكوبتير ينس البابار ينس السلاح ينس الصوم الولد الجنرال دوغرو واش يخدم يستخدموا كاين ساعه نوفو لسان في ثمن السلاح ويصورها دونك يكون صدقوا عليه يصوروا الانسان وتفكينا في مولد الشيخ اللي يقول الناس المال كيبس ريو اللي شافه كامل كيمي سي قاد دوبو يفكر في مولد تحت ربيه تمليض وزراني وتروح نص ثوري ويجي مزيف وقال الصغار كيهضر هكا يسير كارو بارلي ناتيك البرد فيش قصر الصوضه والمدة تمشي لنا اللي في السفامه والصغار مزرويات لا حال دونك الصوضه باش يحمل ثموديس باش يفكروا ويجي خاطر ما تحمل ثموديك صاد ماشي ماليس باسكو تحمل ولا يحكموا خاطر ولا يحكم ولاد ويجي من الفوار ما تبقاش تيري ثموار مي ما فيها تحمل ثموديك باش تكتالي ولكن تصير كان كي ما يديروا في شر فوار معنا إلا كواري عندي تفضل ذات مقابل الشهداء مثال دابا في شان يروحن كيعرف اسود غير الفاتحه الدليل لي اسم الله هاتي شاكوبا من يكون خاطي الكفر خاطي مالوريزمون لا مازال اسكرو اوريزمون لا مازال هي تقول ولي ربيع السلاح ولي ربيع السادس في فرنسا كان رزق وكان لي غرامك هذا وكان لي في استظلمت السنه لو 5 سبتمبر 1960 السنه اللي نعرفوا لنا السيسي كيتساوت ما تساوي لا لا نخدم هذا ربي سي ليسونس ولا اش كاع الجزائر وصراحه ديك السن يوني غرام مليح ستار فيلوزوف دوك اللي ولا لي غرام جون بول سارتر فيلوزوف مقران يستمر كونسيل جامي نروح الجزائر نحن نرى يقولوا الجزائر انه الشعب الجزائر جامي سمير داكودس كثر من يمدن دونك لي فرنسا كلاس ديجا لا فورمو اي توزان انا نسمع يجي لهم القران اللي قرر اللي في ديبوي
ولدي الطرازبي خدم ذاك كود ديطار الجزائر بدا الجنرال دو غورس شي سلكن شي سلكن اسميه الحرير الولا باللي الجنرال دو غور عندي تاكا خدم باسكو وين باللي تنجح اوان فرنسا فريد انسان خدمنا سيمان يوت خزافي تنصغرين لو 22 فيفري 61 22 فيفري 61 خدمنا خزافي تنصغرين كيش الشغلاكي كيش الزالية كيش الجوهو الصالون وكاع كي تيديكوي خدمنا الصغرين ومن بعد شو درنا خلقنا في المقابل لورغانيزاسيون سكرات ارمي وايس الجري ما تيتخدم الجري ما تيتخدم يمقرانا ايوا في الحروب صافي قال لك كتسقي ماضي المشاورات دونك كتنوض في المرتين كتوقف المرتين كان الناس ديالي لي جينيرال كيخدم سكو ديبار يفشل هو نخدم ذاك المقال وايس لو اس فين تخدم الجري سي فيفري 61 من مارس 62 من جوان 62 اللي فيها كل سنه كان باش ساعدوا طروا جويي الدفاع الوطني النيجيري الدفاع الجزائريس انقذ ندير بورخ من بومبا في شحال غريب فين كاريف لا بيبيوتيك لا فاك سونترال شي كتابين اللي ناخذ ناس البومبا 4 سنين في كتابين يقرا الجنة في القرانين فيكس اماراي ندير عمر موشا مشهور مليح مولد فرعون في احمر ربي اكل 5 مليون 15 مارس 62 يدغلي ولد فرعون في احمر ربي 15 مارس شوف احسب 15 16 17 18 19 5 ايام سقيمي 6 يموت يغلي مولد الشهداء اللي غل يقلاني ليش يقلاني قبريس دونك ثمور في فرنسا وفغار تفاصيل وفغار الجامعة تفاصيل كما الناس دارني رومي يخدم الحرس في الناس لا شوف الحرسي يخدم في الناس ثمور في فرنسا تصرف 3 مليار اللي فرون يوس باش تسقسي الكرا الجزائر 3 مليار قالوا مليار قالوا من تخلي سنتر بزاف ديال اش قالنا اصوات ديالك تدري ذاك اي ويد اخصم ديال البلي اخ ميفردان اخ مكان في فرنسا اتصرف ما افكاف مجدود افكاف مجدود الجزائر اصبح كيصور ديال دونك الشكي يقراح يخدم لابراسيون في دوكا خمس لابراسيون مليح فالسبب فين قالوت لي مانيفيستاسيون ثلاثة le 11 décembre 60 هنا الجزائر راك تمدين النظام 17 اكتوبر 60 تقولنا في فرنسا هنا لاسيل مالك ذاك الغشي خدمنا لاباراسيون دارني في مدمر فرنسا هي هذا كيكا هكذا هكا يرمو اكسل كارطه لاسيل اكدينينا بس ما تصابنا اكدينينا توريك شي في النيه هكا كان ورث الشكوف ذكيه اسقرني ما في النيه وصير زوار دابا كي يخدم هادشي اللي فاسني هاك القمر واسفني باش كيفاش نخص زوار صلات هما هذايا فرحه يبقى تخدمو كتجري ذكي على فا قيم الطاوله المشاورات مقرف 12 كان قيمه في حنا حسوا في دوك اللي في كوان كوماسونت سيلولا دي باري 25 à 29 juin 60 مي يروح احمد بومنجل كيف خويا علي بومنجل شاهد علي بومنجل هو كيف يهضر هي مثلا اسره سي كارد سي تافيس 2001 ضربوا طيران مليح ومن بعد ميتفون تورتيريت ومن بعد ساليتا 6 ايطاج في كارونتي سينا علي بومنجل دونك خويا ساكن على الصناره احمد بومنجل إلا ذي المشاورات هكيك واحد الصديق بن يحيى جيري يسمح هذيك سمحتي ما كان يغلي لافيون 82 83 لا يعيش في مونات مي رحنا المشاورة اش نقول لهم بين بلدان جينيرال بلدان كولونيل بلدان يحكم الملا حنا وليد السياسية مثلا هذا هو ذي عسكري دونك نقول نشجع والله وهذا السياسي اللي في كندا الجنرال في كندا الكولونيل وسام باش يسد
باش تسوق الماتش عملت مشوار كتشوف اليوم لا سلاحات وصول جينيرال دونك جو سي اي دونك هكا كيف ذات حنا من اسمي بغيت ايفيون باش انا خاصني نشرح الاول انا بغيت ايفيون دي ايفيون سامدينت يقلن دي فرنسا مشاو كساو فرنسا في لا سويس دايور لا سويس تفهم دي الجروي تسكان ديال المشاورات هكا ويولك خلاص اوليفي لونغ يوريك بين تكثف في اليوم نتمر في لا سويس ينادو كم في كفرات دايور المار ايفيون غارومي شو تدا شيوعي يبان غانت روايس دين غانت اي غارف كيف لا ميرينيك لا بيسينيك لا كومينينيك اي غان يجمع ديس كي نيغوسياسيون غانت يروح غارومي غانت باسكو ادريني نعطيك غارومي دوكا تقروا الجزائر هذا دوكا هذا ثاني جون بول سارتر دوننو باغ اكزومبل ماكي يدوننو شولي فاسيل دو دين دوكا تقروا الجزائر اي نو واش ديني في كذا الجزائريين نقرا ميدغالي نشاور السنه راه بغينا مليح شو هذا كامل 95% اكثر سنه نيفو القرايه وديورانا لا بروكلاماسيون دو ما يسالش النيفو الا تجي شمورات الى مضيف نورمال تاع ماشي كاين كيما كيان وليكو كرا نكسب لا يدير باقو سنه نيفو مساكين ملي رحنا للمشاورات روح نشوف تسليه الروتين الخرامي كلي السيرفيس كنمشي مشوارات اليوم يسال نيفو القرايه خيرين دونك كاملين ولكن اسمي بوينتي لكني لا بروكلاماسيون تيدي كولي تموت نكون يخدم في المرفض كامل لكن واحد في السنين يوم بقدو صح مخالف شويه ثان سلايف ولكن تما زيف في الجزائر جاءتنا المهدرنا تما زيف سالف درينا راشي سالنا خمم داكي هضرنا ولكن ما تسوي بشرط اذا تدير قبيله هكا دونك تمسري مزيان ها تشاويت فترديت يجي مزيان دونك يوم بكدو نا يوث تموت نا ذهني إذا قد نريث لهنايا تموت علاش باغي تموت تموت في الجزائر اسمي فور ليتود شنو فرنسا 1930 تفر تموت في الدكل سي سقيافة الوزور مالو السماء دايور سلاسي يقف نجيب مازال تحيا في كيف مثل جمال دي افيون شاك ولا في جورج بومبيدو هذا رئيس فرنسا ولكن المانيورا اللي بدا الرئيس الا ما كان ديال هاد شوا دوكو من بعد الاستقلال يجلس الصحراء الى يستورا قولنا في الاستقلال في جهه السعود الصحراء واش سنينا الى الصحراء ذو البحر ايغر ذو البحر اسيقات سلستو وكثي مولاي كي ديزين سلست الصحراء دونك هذه خلق ثالث في جوا في الجزائر كلنا سيقات كادي الصحراء اللي ومن بعد مولد قسميت بالقسمه تاع ربي ولا اوفيسيال ولكن يدا ينادو مشاهده كاين يشكال ساعه تحلب ساعه تحلب كيتسكب يشكال انا يسرق ضوء الثبوت الصحراء كي تموتنا يروح غادي بيوتك الى سويس 3 ايام ديال الناس تاول الناس كانوا الطفله غادي تحوس في كتابين لي زارشيف يوفا بالي من الشرق الجزائر لكن الباقي الغرب الجزائر في مطرق يروح على الجهه الصحراء بلده الجهه الغرب ويروح على الصحراء الجهه بلده الشرق بنت تفزرتينا جمال تفزرتينا بنت الهديات إلى ستاك إلى سوق فيرون في الشمكروي الصحراء الجزائر تسكاف موت الجزائر هاكني هو اللي مرني هاكني ضلافة ستعرف اللي مرني روميان ستعرف بلي موت الجزائر تروح كامل دايور ميم مي كفانا كني تيمزور كني نشور تيمزور إفيون
يخدم لا كونفيرونس كريم بالقاسم إنيس غانا مود الاستقلال إنيس كميون بحريش أحسن أربعة حريشين باسكو الصغير مساعد السملاكين ولا يحسبوا لا سوبرفيسي يوم بحريش إنيس الجامس دونك كيف ضرب خلي ما نسن إلا يوم دارني بنتو بالي حكات ونسد كيما ذكية نتسلفو إنيس كي خدنا غير مثالون لو كان إنيس بوان سكرتير يالون يطابي إليك دي سكرتير من فرنسا إليك اتفق في الحاجة بالبيفيدي أنا في الحاجة منهم تسمي فرنسا كلي باش أسفد المعنى إليك خمنا باريزون زون خمنتي افيك اس إنيس نكون ميت مرة ولا زون خمنا افيك اس اون ا بورتيستي ليش خاطر نكوني نفوا ماركين زون سونز اس استخدمتها اس ايوا الناس كلها تخدم زون اس صافي مازال كلها في مارس اللي خدم اش فرق مزيان زون هذاك اس كسل اسني الناس دو لوي جوكس ولي كلان افلا ديليغاسيون الناس كشينو الفضاء رومي فرانسيس نكون لي روميين الناس ينوكو فهم غير كلمه ماشي فرانسيس اي نفهم غير ماشي فرانسيس كسل اسني ما يمكن بيان سور ما ني با فرانسيس سي كوم سا يفد الجزائريين خاصك اليد نقراو النيفو القرايه مسيره يفدن الند هكذا يومين اللي يقرا المشاوره على فان لا ما الاتفاق اللي مقام ايفيون وكيف فيها دونك لي جون الفيسبوك دائما يتسيلي ما يلي خلاف وتقرر القرا الخلاف هي نسيني لقد قيمه الطرف السند كذا خمرة دارا في يوم ديريكتور هذا قد قيمة الطرف مشروع وراك القرا إذا قال هي مشروع ثم مشروع لك ديوان أكتش الله من أفكار فرعيش كذا فكرنا فرعيش كذا يمكن نسبوه شنو سبع سنة ولا أحسن من كذا دينو ما راك كذا شحال ربع فرنسانسي ديال المشاورات كامل يتسيني يوان ديك الشيء تحويل النظام ديك الشيء وكي ديك الشيء أكيد تفرون ما من الجموية ما من الخلاف في ثدري أكيد تفرون دونك هو قاعد يهضر توركا سواء كان الكاس بومان نص شهور نص ليلة أكيد كان ديال الكاس لي خاطئ وقال يمشاورنا في المرتب في زورا كلمة القسم 40 تكفى ما وقفليش إذا تصغي كلام يكتفون الشيف ديليغاسيون دونك هو قاعد يقارن ساشون دو بيت في الكذب ذا الناس تزودون نسبة وخمسين ذا الشيء يرى حرر ضربان يخمسان الأمور يقلق تموت دوكل لا تموت ثغرت ذا غني يوم بونس حتى الأمور وتجينا لا تذي بروغراماسيون دي بن نوفمبر وراك في الدنيا تمزور خدمت إذا كان يقيم في الرغم الإيكونومي الدومين الإيكونومي هكذا الحكم يروح لك رومي ترى بالنسبة للصفر الغاز البترول ترى بالنسبة لي هضره مزمان وسهل للزنجيني يمرني وروح لوك عصف راساتو عشان يروح لقد خدنا ذاك الشيء اللي كنبدا يغران اسي كيداس امريكان كيداس الانجليز دونك كيدو فرنسا خدمو وكاع كيما مشاورا الناس نسوا لا بريوريتي يا رومية نسوا لا بريوريتي اما الغاز اما الكشفتي اما هذا الصحراء الغام باسكو لا فاتورتيس الى لي ريشيس الغام في الباس سي بور سا لا شويه ديال الناس ما كونتروليش ما كاين افكار il n'y a pas de secret quand tu dis là, l'anti doule et l'anti au gouvernement. Quand on a dit que l'anti secret, il y a des avions, il y a des rachefars, jusqu'à présent, où chacun chercheur au vide du lieu où il faut se déplacer. Le rachis il y a drôle, afin de l'anti qui a donné cette amortisation, et je n'ai pas 20 سنة, فهو اللي 60 سنة, il a pas يحسب. كان يحسب ويستفرج عشان كنا نقولوا الناس سكرين اذبوا الجي بي ار اذبوا الكلمه القسم بالليل استهزاء ويسمح له جامي درافي
دونك اين اللان يغالي ما بين كنيا فايدة كنيا السلقة اسقار نجمل الكونسيبت يغالي كاس لا باز مارسل كبير وغالنا فوني روميون كريس دوز كان فون روحي لا اللي فرصة سنوان فقط دونك روح تقسم الشروط اللي سيرتو روحي دونك باش انا نتفكر شنو اللي كنديز مع الناس ندوس على كان مسات المشاكل مسات المشاكل او دينا في الوقت من الصغر ممكن يحصل مشاكل ونبني صراحه بين الوقت مستقبل نتيفوك la conférence sur Lazare.